شباب، قعدت الصبح القى 495، واني امس شفت ال feed، شفت القناه. انا يومي اشوف القناه، اقول انت شنو اشتراكين شنو، فنشرت هذا الفيديو. هذا الفيديو وصل 391 like و10 تعليقات، والتعليقات 4080 مشاهدة، 152 مشترك زائد خلال 9 ساعات. تعرفون شنو يعني 9 ساعات؟ يعني رقم جبار. وين هذا؟ شكرا من القلب. وهاي قناة صديقي، اخليكم باب التعليقات وبأول وصف، اشتركوا بيها. اذا وصلنا انا ويا هذا وصل 300 مشترك وانا وصلت 1000 مشترك، قسم بالله توزيع 10 royal pass، 5 إله منه و5 مني، وانا ادفع لكم. مع السلامة، الله وياكم.